بابا ليك la coupe اللي درتها ليك dégradée. طاز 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 طاز، علاه لقيت جدودك يديروا la coupe كيما هذيك يا واحد الكلب؟ ايه بابا، بكري ودوكا ماشي كيف كيف، دوكا هذه à la mode، هذيك la coupe اللي يديروها رجال. او بديت نتوسوس لك نتايا، انت منهم، راك 105 فاصل، راك قريب، ما بقالكش بزاف. شكون اللي قالك ديرها؟ درتها باش كي تشوفني طفله نعجبها. وشنو؟ حبيت نقول لك كي يشوفني طفل نعجبو. يا جيت نسقبها بيتها. شوف بابا، درتها باش نديرها، هذا ما كان. شحال خلصتها هكذاك؟ 50,000. كيفاش boulanger ينحي لك كلش ب 20,000 و dégradée هادي يخلي لك كلش، ينحي لك غير شوية منها ب 50,000؟ إيه mais بابا، كي دير boule à zéro تخرج ثقبه، بصح كي دير dégradée تخرج beau gosse كيما انا. ال problème انت دير boule à zéro تخرج ثقبه، دير dégradée تخرج ثقبه، au moins دير boule à zéro تربح دراهم. قدر روحك بابا، je suis un beau gosse، attention. دوك نوري لك ال beau gosse، دوك نحي لك boule à zéro ونعيط للجدارميه يدوك l'armée يردوك راجل، parce que بديت تولي طري. اما لا بابا، تحكم شهر، اروح لهني نعلق. A few moments later. انا هكذا.